السلام عليكم. Voilà، هاوليك الكرومبيط تاعنا بعد ما طاب. وحده حمرتها شويه، وحده خليتها ب la sauce، ما حبيتش نشفها بزاف. واللي عجباتو الوصفة يشارك في القناة تاعي ويدير les j'aime ويبارطاجي la vidéo، وبارك الله فيكم، بصحتكم.